شو في؟ تعبت كثير، لازم ارتاح شوي. طبعا حبيبتي، نامي وارتاحي. رح ساعدك. دخيلك انتبه. منيحة. على مهلك. تصبحوا على خير. وانتي من أهله. وانتي من أهله. وانتي من أهله. بتحبي ساعدك؟ لا، فكها لحالي. ماشي. كلك ذوق. العمر كله حبيبتي. مو حابب ازعجك اليوم، رح نام تحت بالورشة. خدي راحتك بالنومة، رح طلع عليكي كل شوي. طيب. تصبحي على خير. عدنان. أنت شخص رائع. لا تبكي. اصحك تحس بالذنب أبداً. ارتاحي. شو في؟ ما في شيء. لوين راكض هيك؟ طالع لبرا. رايح لعند بشرى؟ نهال. انت بتعرف كيفها هلا؟ كتير منيحة، كتير. فرحتني. تصبح على خير. شو جابك لهون؟ اطلع فورا. شو مفكر حالك عم تعملي؟ برأيك هيك عم تعاقبيني؟ قلت لك اطلع. عم تموتيني. انقلع. سمر، سمر حبيبتي. ليش قفلتي؟ شو بدك؟ ممكن فوت؟ انعام خانم راحت. عن جد؟ منيح. انبسطت منك اليوم كتير، تصرفتي بعقل كبير ومتوازن. والله؟ ما بتعرفي قديش بسطتيني، لأنك نهيتي حالة هالصراع يلي ما لها طعمة. ما عملت هالشي مشانك. بعرف، بس بتستاهلي مني هالكلمتين. فرحت لأنك واجهتي واقعك بسرعة. ممكن تكوني عم تتألمي، بس هالشي رح يمضى وبتشوفي. مثل الأحاسيس يلي بتروح وبتجي. موجوعة كتير ماما. ما رح تندمي على قرارك هاد أبداً، وثقي فيي. عدنان هو الإنسان الأفضل بالنسبة إلك وإنتي بتعرفي هالشي. إنتي ملاحظة إنه زواجكن شراكة ممتازة. استخدمي إرادتك، حاولي كتير مشان ما تنجرح هاي الشراكة. هذا أفضل شي للكل هون. بالمختصر ما حدا رح ينفعك بهالدنيا إلا عدنان، ولأنك لاحظتي هالشي بهنيكي مرة تانية. يلا يا بنتي الحلوة، بهنيكي بعيد زواجك مرة تانية. لا تقفلي الباب، إذا لزمك شي بالليل وما فيكي تقومي لا سمح الله اطلبيني بالتليفون. لو تعرفي قد ايه أنا مبسوطة لأنك عم تفكري فيني كل هالقد. تصبحي على خير. تلاقي خير. هي العلاقة اللي بدك إياها؟ خوف وجبن وعلى طول ورا الأبواب. هالشي رح يموتني. الشي الوحيد اللي بدي إياه بس شوية وقت. شو جبان. امبارح بالليل هربت وتخبيت، بتعرف اني عملت حادث من دون ما تعرف شو فيه وتطمن علي، اجيت تخبيت ببيت عمك. هيك عم بتفكري؟ سمعت بأذني، بدك كذبهم؟ وقت رحت لعندك كانت سيارة عمي على الباب، لو فتت لجوا كان رح يسألني من وين دريت بالحادث، وأنا كنت رايحة أحكي له كل شيء، كل شيء. ماني واثقة فيك، واحد جبان، ما عندك الجرأة حتى تتحمل علاقتك، عاجز. حاجة تحكي هيك معي. أنا آسف والله مو بقصدي، آسف حبيبتي. وجعتك؟ مهند روح، خلصنا. ماشي. أنا بحبك يا سمر، بحبك كتير. مزبوط أنا عاجز، الله يلعن حظي، مو طالع بإيدي، بس بحبك. أصبح ما عاد فيك تطلع فيي إلا من بعيد. أنا بهذا البيت جنب عمك.